صعيب. الا تقدر توفروا مزيان، فهمت؟ لاننا نعرفوا هو متمكن غادي يقدر. خويا جراو عليه. اطلس اطلس. جراو عليه دابا. على بالي باللي كل المغرب راه حاب يناظر دومير، راني على بالي. لانه هو خايف. كل لانه هو المغاربة. خايف وكيتهرب من المغاربه. لا لا، مش خايف منهم هو. لا لا، خايف خايف خايف. لا لا. خايف. مش خايف. خايف لان شكون؟ هو مناظرة لان اللي تاعو. كيوجد له السكريبتات، لان اللي كيوجد له السكريبتات هو قردود، واصلا هو دومير غير كيقرا، ما عارفش كاع علاش راه كيقرا بالضبط. قردود غير غادي وديه في واحد الطريق اللي ما عارفينهاش بالضبط واش هي السجن. فهمتني؟ انا نجاوبك اطلس، انا نجاوبك على ولد بلادي، انا نجاوبك. دومير مناظرة نتاعو ليست تيك توكية، باش تفهم من الاخر، دومير مناظرة نتاعو ليست تيك توكية. تبارك الله تبارك، علاه هو ما كيطلعش عند مدارة وكيبقى يعاود les histoires؟ لا لا لا، يطلع محاضرات يتكلم ديال عادي، يطلع يتكلم عادي، يتكلم جامعية. عادي، ولكن جامعية. ولكن وفين كيناظر جنرال؟ لا. فين كيناظر؟ هذاك الطلب نتاعو هو هذاك انت. قول له فين كتناظر، قول له فواش من بلاصه، قول له فواش من بلاصه كتناظر. لا لا، هذاك انت لازم تروح ليه هو تطلب منه المناظرة. لا، قول له أنا فواش من عارف، بلاصه أنا عارف. كتناظر دومير. انا عارفه انا. دافيد هاد الايامات كاين. دومير كيناظر في الميريكان، مشى عند les marines ميريكان كيفسر لهم بانه راه والله يا لاكوار، والله يا لاكوار. questionnaire en fait، لا علاقه. خوفا من الجزائر. لاكوار باش تفهم مليح، اذا كنتوا حابين دومير ممكن حتى يناظركم حتى في الامم المتحده. راه الا جبتينا دومير c'est niveau عالي. يا ودي، واحد اللي غادي يقول قبيلة بوصباع وقبيله لا، انا نهضر في الامور هذه. واش الشهور فين؟ الله يرحم لك الوالدين يا أطلس، ودي يا أطلس، ما جنرال. نهضرش في الامور هذه، ما نهضرش في الامور هذه. اللي قلت لك دومير اذا كنت حاب تناظروا niveau عالي، niveau عالي جدا جدا، يعني تقدر حتى تروح معاه في الامم المتحده، فهمت ولا فهمتش؟ على هذا الشيء قلت لك راه دومير ليس TikToker، مش يعني منصه في التيك توكر، وانت كعارف هذا الشيء. ولكن كيطلع عند مدارة وكيطلع عند زين، ماشي ديك عادي عادي. من كيقول لزين، من كيصيفط message لزين وكيقول له هبط الشمالي، راه ما بغيتش نطلعوا شمالي. لا عمره ما يقول، لا. تيك توكر. لا عمره ما يقول. حتى هبط هو ولا زين طلع الشمالي، لانه دومير ما بغاش الشمالي معاه في نفس المنصه. اطلس راك تيك- نهار اللي طلع عند ابو كنافه البياع، شوف ابو كنافه البياع نهار اللي طلع عنده ومرمدو بقى كيولي الفيديوهات، يقرا الفيديوهات باش يشوف واش جبد الكتب بالضبط. اوكي. لا، شوف، هي شوف. معناتها انت هي قصدك، معناتها انت قصدك دومير راه كل يوم في التيك توك، كل ساعه، كل دقيقه. خويا شوف. لا، الوقيته اللي يكون سؤال مسالي صح. فيها، شوف الوقيته اللي يكون مسالي فيها، الا بغى شوف حتى نديبلاصاو لدوله، ها انت شوف كنقول لك باننا نديبلاصاو لدوله ونتلاقاو معاه في دوله اخرى، ويكون داكشي مسجل، نتلاقاو معاه في دوله اخرى. اوكي، إجابة. معليش. المهم اطلس انت ابدا من هذو الجماعه، ومن بعد خليك من 16 الوحش، الوحش 16 الوحش هذا راه واعر، خلي من بعد راك تصبح انت. انا راه كنقول لك المهم، أبدأ مع انا شوف، انا قلت لك دوله. هذا راه أنا يعتبر بالنسبه دولة. لي 16 الوحش بينك وبينه، 16 الوحش بينك وبين زعما دومير 16 الوحش. بارك الله. دومير زعما بينك 16 وبينه. الوحش. بينك وبينه. بينك انت وبينه. وي، روح صيفط له message. يا دافيد. اوكي. انت ابدا مع أخويا الجماعه، ابدا مع دافيد. الزين، ابدا مع الزين. تحب تبدا مع دوشكا، تحب تبدا مع اي واحد، مع الجماعه، ومن بعد شوف انا عطيتك اسماء، انا عطيتك اسماء، شوف انا عطيتك اسماء، انا عطيتك اسماء. الزين زار نقطه ودومير، تا دومير جيبه. وبما اننا احرار وولدنا احرار وعشنا احرار لمده 12 قرن، ممكن ان نحدد الماتش ال retour عند الشمالي طبعا. عند الشمالي. طبعا. حيت مع الشمالي. شوف جنرال، هذا الشمالي مش معاك. جنرال. الشمالي ماهوش معاكم دوكا حاليا. هذاك إنسان محترم. طلب هو ثاني. مباحث جنرال. متمكن. خصنا نقولوا حقيقة الله يتقصر. شوف الجنرال، انت هو اصلا انت انسان غير محترم، لان في ال profil ديالك profil فيه شي حوايج. شفتي كيفاش؟ قلت لكم واسمع، خليني خليكم نكمل. ال profil وخليكم الفيديو. لا، لا، واسمع، اسمع. كاين مغاربه اسمع. موجودين اهو دايرين حوايج. اسمع، قلت لكم خليكم اسمعني. ال profil وخليكم. نكمل. روح، روح. اسمع، واسمع. حنا اي واحد في هاد الكاس ما غتلقى حتى شي حاجه كتضرب في الرموز ديال الدوله ديالك. donc عرفتي اش غدير؟ غادي تهبط على جينيرال. ايوا، سما قصدك يبدلوا les profils. اوكي. لا، لا، اسمع، غتهبط على يبدلوا ال profil تاعهم. شوف، غتهبط على جينيرال، غتمسح داكشي اللي مسيء للرموز ديال المغرب وعاود طلع كمل أنا معنا. ما عنديش حتى حاجه مسيئه للرموز. والله عندك. ما عندي حتى حاجه مسيئه عندك. للرموز. عندي فيديوهات فقط، ما عنديش مسيئه للرموز، عندك. سواء لا، للملك لا، ولا غادي اي واحد. شوف. ما فيها حتى مشكل، هبط حيد اللي عندك فيها على OK رموز مش مشكل المغرب مش مشكل. وعاود طلع صافي. OK سما يلا. سما هذه جنايات، سما هذه نقطة نضيفوها للمناظره، انه يدخل bon profil ما فيها حتى حاجه. ها انت نعم. دخل ال profil ديالي، دخل ال profil ديالي، دخل انا ال profil ديالي، ودخل ال profil ديالي واش غتلقى شي حاجة دخل مسيئه ال profil ديالي وشوف واش فيه شي OK، سما حاجه. هذه النقطة كتحوسوا عليها انتم، هذه مشروع. نعم طبعا. دخل vérifier ال profil ديالي انا، دخل. هذه من الشروط. نعم من الشروط. OK. ما يكون حتى شي profil فيه شي حاجة مسيئه لرموز المغرب او الضرب في اعراض المغربيات. OK ما كان حتى مشكل. OK. يلا وهبط. الشمالي ثاني ممكن توصلوا ال message وهبط للشمالي دابا، ثاني ما كان هبط حتى مشكل. le général. صافي. هبط وحيد داكشي اللي عندك في ال profil ورجع. معليش مش مشكل مش مشكل. المهم لا، وهبط، تحبوا هبط ثاني باش ما توصلوا نهبطش الرسالة؟ على général، تحبوا باش توصلوا- ما دوكا نهبط انا راح نهبط parce que دوكا وصلت لصلاة الجمعه. تحبوا رسالة ثاني توصلوها لدافيد ثاني، نفس الشيء نفس الشيء الكلام اللي قلت لكم. انا هو دافيد، انا هو دافيد. حتى هو دافيد، انا نعرف يا OK حتى هو بدلت ال profil تاعك. OK انا ما على باليش بلي عندك profil هذا. OK يلا وصافي. يا خويا ويلا. راها، يا خويا راها واصله. يا يلا هبط باش ما نهبطكش وبدل ال profil ديالك وقول ولاد بلادك وصلوا ال message واللي طلع انا عندك. رايح اصلا، انا رايح اصلا. جنايات انسانه ظريفة ومحترمه، كون كنت انا والله ما نهضر معاك بهذه الطريقه. OK يا مالي السلام عليكم. يلا، السلام عليكم. message إن شاء الله. يلا. والله الله الا يتقبل. صبار انت عندك الصبر معاهم. معليش. لا قبل. دوشكا قال لك دافيد بغى مناظرة. دوشكا قال لك دافيد بغى مناظرة، ما بغيت لا مناظرة لا والو، ولد بلادك اللي بغى مناظرة. انا حيت خويا اختي لا قولوها انا ما ولا كنقلبش دينا راه على ما المناظرة. ما انا عارف غاتقبلش. بانكم ما غادي تبروفيو حتى شي حاجة نهائيا. اختي لا قولوها ولا جينا نشوفوا لا بروفايلاتهم راه عمرك ما غتمرن بدي واحد فيهم، لانهم كلهم ناقصين، كلهم غير محترمين. اختي لا قولوها، واش فهمتيني؟ وياه اش نقول لكم واحد الحاجه، دابا انا ضحكني من قبيلة ما قدرتش واش جاي كيطلب منكم سميتها مناظره. واش بعدا حنايا كنتناظروا مع شي حد اللي سير جيب بعدا ما نسيتو واحد الحاجة، الشهادة السلامة العقلية ماشي مشكل، ماشي مشكل. والبكائيات، وخصو يعطي les conditions ديالو. وني بحال حنا غنتناظروا مع ايلون ماسك، با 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 بغا نجيبو دومير اللي هو طلق واحد القنبلة تيقول فيها نعم سيدي، اش يقول فيها la constitution américaine c'était grâce à la marine. وراه هادشي علاش غبر راه جابو الميريكان عندهم دابا راه كيتغدى مع ترامب واقيلا. لا دابا معليش. الفطور. واخا اختي، سليم الخالدي. كيتناظر. دقيقة حبيبه ديالي، شوف سليم الخالدي، كل واحد حر في المنصة ديالو. توشكا براسو دابا غير طلب قسط غنطلعوه هو عاد سب المغرب وسب المغاربة، لكن انا ما غنمشيش لعندو. بروفايلو فيه شي حاجة كتضرب الرمز من رموز المغرب وكتضرب في اعراض المغربيات، غادي نهبطو ولا حيد داكشي ويطلع. اما في المنصات ديالكم دبروا ريوسكم، حيت ولا جينا نقلبوا على انسان محترم في الجزائر اللي ما كيقذفش وكيسب في المغرب والمغاربة وفي الرمز ديال الدولة اللي هو جلاله الملك محمد السادس نصره الله، راه ما عندنا مع من نتناقشوا، ما عندنا مع من نرمدوا، وما عندنا شكون نمرمقوه. فبالتالي من تجي لعندي في لايفي كون احترم راسك ونقي بروفايلك في اي حاجة اساءه لبلادي. دوشكا لقيت هذا ولا مازال ما لقيتوش؟ لقيت هذا ولا مازال ما لقيتوش؟ دوشكا انت عاوتاني دير capture، غادي نزيدك. لا لا بصح لا لا. بلاش بلاش يا دافيد. لا لا بلاش بلاش. انا معاكم يا اخوان. بلاش بلاش هذا وش جناية راه عندنا في دو لا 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 عندها ce qu'on appelle البيداغوجية بالبسيكولوجي، زعما داكشي شوية كتربيهم غير بالمهل. واش mon ref؟ واش le S؟ واش le 100؟ Ça, David, je suis sur la route, après, أنا معاكم. قطعتي بالغلط، سمحوا لي. ما عليك والو، ما عليك والو. والله الا هو عاد في القرن 16. قال لك ابن خلدون فوقاش كان؟ قال لك ابن خلدون كتبها في القرن 16. Hello hello، السلام عليكم. What's up mate؟ What's up، what's up، ça va؟ What's poppin؟ All good. دوشكا راه كيقلب على واحد الكتاب، دوشكا حاتم. اه صديقي دوشكا فين هو؟ نعطيهلو ولا ما نعطيهلوش زعما؟ إيه، ماشي مشكل، مشاركة ديال العلم. عطيته له، قلت له ها هو دير له capture. آه، عزيز عندي توشكا صديقي. ظريف ياك؟ ها هو توشكا، اهلا توشكا، how are you؟ كلشي بخير؟ صرت القليب والله. لا لا، انا ويا اصدقاء. ياك 20. انا ما كرهتش المناظرات اللي يداروا على نقط الخلاف ما بين الجزائر والمغرب. هو غادي يكونوا على نقطة الخلاف. مثلا كنشوف شي مناقشات ديال الفينيقيين البرغواطيين، لا هادشي ما عندناش اشكال بيننا وبينهم. لا، ما عندهمش دخل اصلا في هذه الامور هما انت. زعما انا قلت انا الاشكال اللي بغيت وهو انه vraiment نقط الخلاف اللي كاينه هما اللي خصهم يتبددوا. واش الفينيقيين المغاربة موريش؟ نعم la comtesse. واخا هاد دقيقة الإخوان، هادي دابا حنا 5 ساعات ويلا 150 ألف تكبيسة. شو ما عليكم أخوتي المغاربة، كلشي يكبس. ولا كنتو غير 50 مغربي في هاد ال live، كل واحد يدير 1000 تكبيسة، حنا راه وصلنا. ولا غنفرشكم واحد بواحد، واحد بواحد غنفرشو شحال من اي واحد كتب تعليق غنفرشو شحال من تكبيسه دار. عرفت الفينيقيين المغاربة موريش ما عرفتهمش؟ اه الفينيقيين. عرفتهم. فينيقيين يقولون تأبرني تأبرني. دابزو غير مع بعضياتهم. واخا سمحوا لي، كملوا على الاخوان. واش دابزو البارح ولا؟ لا لا، هذه واحد 3 ايام والله ما عرفت. انا جاي ندير واحد. قال لك دوشكا قرا لنا ديك الرسالة نضحكوا شي شويه. ما تقرا ليه والو، ما تقرا ليه والو. عطيتك الكتاب، ها هو، ها الكتاب، والله الا هذا هو اللي جابد منه، ها هو في Google Books، ها انت Google Books راه كاين في واحد المجموعة تاع les volumes، وانا داك اللي قريت لك منه هو ال volume 1 هو اللي قريت لك منه. شوف، ما تعطي والو لولد الجزائريه. لا، عطيت الولد. ما تعطي، لا عطيتي ولد الجزائريه. ما كانش مشكل، ولد الجزائرية هاني، ها هو يصور ويمشي يقلب. واش كاين شي مشكل انك تبارطاجي العلم ديالك la comtesse؟ لا لا، هاكا. كاين مشكل. ياك، صور صور. لا، علاش عيب؟ ياك انت عاد علاش عيب؟ ياك انت عاد قلتي داك النهار في ال live ديالك انا امي جزائرية وفيا الدم ديال الشهداء كيديروا ليا في دم. أوه، خلينا عيسى اخويا، الله يرحم لك الوالدين، خلينا من التمسخير اخويا عيسى. عادي، ولد جزائريه، واش كلمة عيب ولد جزائريه؟ انا عادي تقول لي ولد المغربيه، فهذا المشكل، انا ولد مغربيه، انا تتواصل. ما فيه حتى شي عيب. فيها عيب. وهذوك اللي كيكتبوا في les commentaires باننا كنخافوا نجيو نخرجوا من اللايفات، ماشي كنخافوا نخرجوا من لايفاتنا. انا بعدا كرامتي ما تسمحليش نمشي واحد ال live اللي ليلا نهارا كيسب في المغرب وكيسب في الملك المغرب وكيسب في المغربيات. شوف عيسى، شوف عيسى، والله ما قلنا حاجة اخويا عيسى، قسما بالله. شوف، انا تقول لي ولد المغربية ما عنديش مشكل، انا ولد مغربيه.